السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ ان شاء الله رب تكونوا بخير. انا هعمل النهارده وصفه لوقف السعال اللي هي الكحه. اول حاجه انا جايبه هنا معلقه عسل كبيره، هنزلها في البرطمان ده. طبعا العسل اساسا لما نجيبه نحط معلقه خشب، معلقه فبر سيليكون زي دي كده، خلاص. ومعاها نص معلقه خل التفاح، دي خل التفاح. معاها ربع معلقة قرفة مطحونة، دي معلقة صغيرة ربعها بس كده. هنقلب المكونات دي مع بعض. انا قلبت المكونات هنا كلها رج البرطمان يعني كده، او اقلبهم بمعلقة بس تبقى معلقة خشب عشان العسل. هجيب عصرة نص ليمونة، دي عصرة نص ليمونة هحطها كده على المشروب ده. وهنا معايا رشة قرفة، معلش لا انا حطيت القرفه دي، رشه قرنفل، يعني رشه صغيره جدا، عباره عن 4 حبايات قرنفل طحنتهم واحطهم على في البرطمان هنا. هنزلهم بس الاول واقلب برضو في البرطمان. انا هجيب الميه المغليه اهي، انا غليت الميه وهجيبها هعايرها في الكوبايه دي عشان انا عايزه 150 مللي ميه بس كده. هحطه على كل المكونات السابقة وهقفل البرطمان وارج كويس. هقفل البرطمان بتاعي وارج كويس، خليكم معايا. انا هنا اشيل الغطا بعد ما رجيت المشروب كويس، نزله في الكوباية بتاعتي اشرب. طبعا كله ينزل. هشرب الكوباية دي امتى بقى؟ هشرب الكوباية دي كل يوم الصبح، المشروب بتاعي اهو. هشرب الكوبايه دي كل يوم الصبح، او نصها الصبح ونصها بالليل لمده 3 ايام. اشوفكم على خير. ما تنسونيش باللايك والشير وتفعيل زر الجرس. مع السلامه، وان شاء الله بالشفاء لنا جميعا.